Salut tout le monde, on a le chapitre 27 من Candide. بقى لنا 3 chapitres ونساليو هذا le conte philosophique. Alors نبداو le titre du chapitre. Donc العنوان ديال هذا chapitre 27 Voyage de Candide à Constantinople. يعني السفر غيتكلمونا على السفر ديال Candide à Constantinople. يعني السفر ديالو لقسطنطينية في تركيا. شفنا في chapitre 26 أن كونديد تلاقى بكاكومبو وقال ليه أن كونيغوند كاينة في قسطنطينية في كونستانتينوبل. وشفنا أنا في الآخر ديال شابيتر 26 أن كونديد مع مارتن et كاكومبو غادي يقرروا يمشيو لكونستانتينوبل pour chercher كونيغوند. Regardez l'image, donc le voyage غيكون في واحد لو فيسو في واحد السفينة غينطلقوا من فينيز من البندقية من إيطاليا vers la Turquie تجاه تركيا وبالضبط في مدينة Constantinople. Alors les personnages de ce chapitre, donc comme d'habitude Candide, le héros de l'histoire, Martin, un savant, واحد العالم اللي كيرافق ديما Candide, كاكومبو, le valet de Candide, الخادم ديال Candide اللي تلاقى به أخيرا في chapitre 26 وكان اسكلاف ولا عبد ديال واحد لو سلطان أشمي يعني ولا عبد ديال واحد السلطان تركي هو لان دي سيز اترونجي هو واحد هاد لو سلطان هاد لو روا واحد من هادوك الغرباء اللي تعشى معاهم كونديد في شابيتر 26 وهاد لو سلطان هو دونك لو ماتر هو السيد ديال كاكومبو. بيرسوناج اخر اللي هو لو بارون. شنو هاد لو بارون؟ هو لو فرير دو كونيغوند. شفنا في واحد الشابيتر ان كونديد قتل هاد لو بارون اللي هو لو فرير دو كونيغوند ولكن في الشابيتر 27 غنكتشفوا ان كونديد ما قتلوش غير جرحو ويحسب ليه انه مات. دونك في هاد الشابيتر 27 غيتلاقى به. انسويت كونديد غيتلاقى بونغلوس اللي هو لو ماتر ديالو واللي هو المعلم ديالو المعلم اللي كان كيقريه في لو شاتو في الاول من الشابيتر 1. لو ليو à bord d'un vaisseau على متن واحد السفينة في البحر. دونك في هاد السفينة في هاد لو فيسو غيدوز السفر ديال كونديد. وانسويت غيوصلو لواحد لو بور واحد الميناء في لو ريفاج في السواحل ديال لا بروبونتيد اللي هو واحد البحر ما بين اسيا واوروبا كيتسمى حاليا بحر مرمرة. دونك هادو هما لي بيرسوناج ديال شابيتر 27 مع لي ليو اللي غيدوزو فيهم الاحداث و بين لي زيفينمون دو شابيتر 27. غنلقاو هنايا دوطخ بيرسوناج ولكن دي بيرسوناج سكوندير شخصيات ثانويه في هاد الشابيتر حنا نشوفوهم في لي ريزومي. l'un des 6 étrangers واحد من هاد الغرباء اللي تعشى معاهم كونديد اللي هو لو سلطان أشمي accepte de conduire Candide قبل انه يدي معاه كونديد et Martin à Constantinople غيدوهم معاه لكونستانتينوبل في القسطنطينية. sur le vaisseau في هاد السفينة. دونك شنو هما لي بيرسوناج اللي غاديين في هاد لو فيسو؟ دونك لو سلطان أشمي كونديد مارتن مع كاكومبو. دونك sur le vaisseau هما في السفينة كاكومبو لو اكسبليك هنايا كاكومبو في هاد لو فيسو غيعاود الكونديد اشنو وقع مني مشى يجيب كونيغوند عند في بوينوس اير في الارجنتين عندك لو غوفرنور. leur explique que Cunégonde est désormais esclave. غيقول لهم ان الان حاليا كونيغوند ولات اسكلاف عبده دو برانس راغوتسكي يعني هذا واحد الامير اللي سميتو راغوتسكي في قسطنطينوبل. chez qui elle fait la vaisselle يعني لا فيسيل يعني كتغسل الاواني بحال خادمه avec la vieille مع هذيك لا vieille العجوز اللي كنا شفناها في شابيتر 11 12 etc. et qu'elle est devenue horriblement laide. كاكومبو غيخبر كونديد ان كونيغوند ولات لاد قبيحه بشعه ما بقاتش زوينه كما كنعرفها وشافها كونديد من قبل. كاكومبو a dû payer grassement le gouverneur. كاكومبو عاود كونديد انه خلص عطى الفلوس هذاك لو gouverneur de Buenos Aires pour récupérer Cunégonde باش يسترجع كونيغوند et s'est ensuite fait voler son argent par des pirates وانه من بعد
تسرق ليه الفلوس اللي كان باقي عنده par des pirates من طرف قراصنة. arrivé sur un canal هنايا غنكملوا القصة le voyage ديال كونديد مع مارتن كاكومبو في داك لو فيسو غيوصلوا sur un canal de la mer Noire في واحد القناة في البحر الأسود. كونديد غاشات كاكومبو، كونديد غيسترجع كاكومبو غيعاود يشريه يحرره باش ميبقاش عبد لهداك لو سلطان باش يولي الخادم ديال كونديد. فور شير غيشريه بثمن غالي à 100 متر. et s'embarque دونك كونديد غيبحر sur une galère غيبحر في واحد السفينة أخرى. دونك غيتخلى على ديك لو فيسو اللي كان جا فيه في الأول غيركبو في واحد لا galère في واحد السفينة أخرى afin d'aller sur le rivage باش يمشيو le rivage السواحل de la Propontide chercher كونيغوند باش يمشيو للسواحل ديال لا بروبونتيد واحد البحر قلنا كيكون حدا تركيا ما بين آسيا وأوروبا. كونديد دونك في هاد لا غالير في هاد السفينة اللي ركب فيها مارتن كونديد كاكومبو في دو فورسا. كونديد غيشوف واحد جوج ديال السجناء qui ressemblait à Pangloss et au baron اللي كيشبهوا Pangloss et au baron le baron اللي هو le frère de Cunégonde. Il découvre alors que les deux forçats عرف بين ان هاد الجوج ديال لي فورسا هاد الجوج سجناء ne sont autres que Pangloss et le frère de mademoiselle Cunégonde. تعرف انه هاد الجوج ديال لي فورسا راه بالفعل واحد فيهم بونغلوس والاخر اللي هو لو بارون لو فرير دو مادموزيل كونيغوند توجور فيفون فينالمون. شفنا ان في لي شابيتر دازو ان كونديد كيحسب ليه ان بونغلوس a été pendu انه تشنق ومات وانه هو كونديد قتل هاد لو فرير دو كونيغوند. هنا في هاد الشابيتر 27 غيتلاقى بهم بجوج في هذاك لا غالير في هذيك السفينه اللي ركب فيها وغيلقاهم كيجدفوا يعني خدامين بحال العبيد كيجدفوا في هذيك السفينه. Le frère de Cunégonde n'avait pas été tué par Candide. هنا غنكتشفوا ان le frère de Cunégonde n'a pas été tué ما تمش القتل ديالو من طرف كونديد. يعني كونديد هو تبرأ من القتل ديال لو بارون اللي هو le frère de Cunégonde. Arrivé au port بعد ما وصلوا للميناء هاد البيرسوناج كاملين كونديد vend un diamant à un juif. كونديد غيبيع واحد الديامون واحد الالماسه ان جويف لواحد اليهودي. هنايا كنشوفوا ان ان جويف يهودي يعني هنا اليهود كانوا متحكمين في التجاره وفي رؤوس الاموال في داك الوقيته في العالم. et paye la rançon غيخلص لا rançon اللي هي الفديه de Pangloss et du frère de Cunégonde غيخلص الفدية ديالهم يعني غادي يشريهم باش ما يبقاو حتى هما عبيد. Pangloss se jette aux pieds de Candide pour le remercier. Pangloss غيتسرمى كيقبل الرجلين ديال كونديد pour le remercier باش يشكرو. Ensuite Candide vend d'autres diamants. غنشوفوا ان كونديد غيبيع دي ديامون وحدين اخرين باع ديامون وحدين اخرين à moitié prix بنص الثمن à des juifs اليهود اخرين. après les retrouvailles من بعد اللقاء ما بين Candide, Pangloss et le frère de Cunégonde, Candide, Martin, Cacambo, Pangloss et le baron. Donc nous avons ici 5 personnages. عندنا 4 ديال les personnages. Candide, Martin, Cacambo, Pangloss et le baron, le frère de Cunégonde, partent dans une autre galère. غيركبوا المرة الثالثة في واحد الغالير في واحد السفينة أخرى pour rechercher Cunégonde. donc غيمشيو باش يقلبوا على Cunégonde. هادو هما لي زيفينمون ديال شابيتر 27. donc شفنا ان زيفينمون دو شابيتر 27 كدوز في 3 ديال لي فيسو. في الاول ركبوا في واحد لو فيسو واحد السفينة ديال داك لو سلطان اشمي. من بعد كونديد مع كاكومبو مارتن ركبوا في واحد لا غالير تما غادي يتلاقى باللو بارون اللي هو لو فرير دو كونيغوند مع بونغلوس. فاش غيوصلوا لو بور الميناء كونديد غيبيع دي ديامون باش غيحرر بونغلوس اي لو فرير دو كونيغوند.
وفي الاخر غيركبوا فواحد لا غالير اخرى اللي غتديهم لقسطنطينوبل القسطنطينيه باش يقلبوا على كونيغوند. دونك هادو هما الاحداث والشخصيات ديال الشابيتر 27. دونك تبقى لينا 3 ديال لي شابيتر ونساليو لي ريزومي لا بريزونطاسيون ديال هاد لو كونت فيلوزوفيك كانديد او لوبتيميزم. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.